Hi guys، انا ميرا من قناة دينا ميرا Family. فيديو جديد، غنعدل معكم تحدي lunch box بلون واحد. السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين؟ كما قالت لكم اميره، اليوم غنعملوا معكم تحدي lunch box بلون واحد. غنعمل اميره ثلاثة الالوان وهي تختار فيهم، وكنتمنى يجي فينا اللون اللي كاين فيه الحاجة ما تعمل ان شاء الله يا ربي، ونكونوا قد التحدي ونربحوا في التحدي، ياك؟ صافي، يلا زيد نعدلوا الالوان، let's go. الالوان اللي غنختار فيهم. كما كتشوفوا معنا، ها هما الالوان: برتقالي، اصفر، اصفر واحمر. واحمر. اميره غادي تطويهم دابا معكم، وديك الساعة غنختار. يلا زربه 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 زربه. لا، زيد زيد، تنيهم على اربعه. لا لا، قلبهم عاوتاني على اربعه. هيدا، زيد تنيهم عاوتاني فوق بعضياتهم بحال المربع، بحال المربع. هايداك، ماشي مشكل. يلا الثانيه. صافي، انا شديت مع هاد الوريقات، ها هما، حيت بقات معاطله تما عاونتني عاونتني شان. يلا، 3 2 1، اختار وحده دغيا. نظن هذه. هادي، يلا شوف، افتح نشوف. نشوف ايش تنوريها لك. نشوف نشوف نشوف، اصفر اصفر. لوني المفضل. كيعجبك الاصفر؟ كيعجبني. كظن نقدروا نجبروا شي حاجة في هذا اللون هذا نعملوا بها lunch box؟ كنظن بزاف الحاجات. كاين بزاف شي حاجات في راسك؟ بزاف. يلا، المهم شي حاجة غنشوفوا الا كاين في الدار، اللي ما كاينش بطبيعة الحال نخرجوا نشريوهم. غنخرجوا نشريوها هو الاول. يلا، let's go. Let's go. Bye، نمشيو نرجعو معكم. حنا جينا في واحد mini market، مفتش الاميرة فين جات السيدة اش كتجمع لي هنايا. المهم، جبرتي شي حاجة ولا باقي؟ المهم مسكات، حنا ما قادرينش نصوروا هنا حيت الناس كاينين وكنهضروا بشويه. المهم نتوما عارفين، يعني حنا كنحشموا نصوروا برا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. المهم كاين هنايا maïs حتى هو داخل في الاصفر. المهم حنا نجمعوا معكم الحاجات اللي قدرنا نجبروهم وتشوفوا معنا ان شاء الله في الدار. وها حنا من بعد ما رجعنا من التسوق. التسوق. المهم هادشي اللي شرينا. المهم كاين شي حاجات هنايا ماشي ضروري غنستعملوهم كاملين. جبت هادو كانوا صفار snacks. هذا لصقات فيه، ماشي ضروري نمشي معاها للمدرسه. هاد بنانه وتفاحه كانوا في الدار. المهم هذه صفرة، راه كتبان هي خضرة، راه هي صفرة. صفرة. صفرة نيشان، ماشي خضرة. هنايا فروماج، هذا الشيء اللي كان عندنا في الدار، وعندنا maïs ولصقات في هذا. ما عرفتش واش نعدلو اليوم ولا خليتي نعملو معكم شي فيديو. ما عرفتش. اليوم. جبنا سباغيتي، شوف هي ماشي الغلاف ديالها خضر، ولكن هي غادي نحولوها لاصفر مع sauce blanche. ال sauce blanche حتى هي غتحول الاصفر باش نعدلو بها الغدا. شنو بان لكم؟ شفتوا ليدينا لصقات في كل شيء، لصقات في اميره. اميره، شفتوا اميره لصقات في كل شيء، لصقات لك في المواد التنظيف، فيما كان شي زيت، اي حاجة صفرا في الحياة لصقات فيها، ولصقات لك حتى في هذا. المهم عمركم، النصيحة ديالي، عمركم تديو معكم العول شي supermarché ولا تمشيو تسافروا. لا، ديوهم ديوهم ديوهم. حيت شي حققوا حاجة الاحلام ديالهم. ايه، دابا الاحلام ديالها تحققوا، حيتاش كتمشي عوله تسخر بواحد quantité د الفلوس، كتصدق يعني دخلتي في حاجات اخرين، كتمشي عوله تسخر شي حاجات اخرين، كتجيب هادوك وكتجيب معاهم حاجات جدادين. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. المهم نتوما عاد تشوفوا كيفاش غنكونوا lunch box صفيفر بهادشي. بهاد المواد، هاد les ingrédients اللي جبنا. يلا تمشيو معنا. هذا اصفر من برا وبيض من الداخل، ولكن حنا غنصفروه بزز منه. صافي، يلا let's go. دابا نوجدو معكم فطور هو الاول. يلا قول لهم شنو عملنا الاميره. دوبنا الزبده. دوبنا الزبدة اللي هي من اللون اصفر. صافي. لا. ركزوا ما معانا. تقولوا لي اخترتي في التحدي ولا شي. عندك تقول خسرتي في التحدي. اصفر يعني اصفر، وموراها شنو نعملو؟ نكبو عليها شنو؟ نكبو عليها بعدا، شنو نكب على الزبده؟ يلا كبو maïs. maïs. يلا كبو كامله. صافي، موراها شنو نعملو؟ وراها فرماج. نعملو الفرماج هذا شمن اللون؟ اصفر اصفر اصفر. اصفر. يلا افتح هذا الا عرفتي تفتحو. المهم عتوحل فيهم حتى يبقى يلصق. لا، انا نفتحهم لا ونرجع. صافي، ها هو كنزلو الفرماج، كنخليوه كيذوب. صافي، خليه على خاطرو. زيد له الحرارة اميره بوطه، عملها 9. صافي، يلا اجي دابا شنو نعمل؟ خليه تما اميره. دابا غنعدلو. بيضه. بيضة بطبيعة الحال ملي كطيب شنو كترجع؟ صفرة. يلا. شنو؟ اصفر. ثم كتحرك الفرماج بدا كيذوب، وانا خلطت بيضه. صافي، نكبوها. يلا نكبوها. نقطعو فروطه. دابا نوجدو خلطه banane وتفاحه. المهم قيلا نبقاو نتسناو حتى غدا في الصباح. صافي غنقطع. صافي، هي قالت يعني عتقطع. هرست كموس. قالت غتقطع، ولكن ما بيناش صراحه. خليني انا نقطع على ونرجع. ماشي هي اللي قاصحه، انت ما تقدرش تقطع، قاصحة عليك. ساعدتني، قطعت لي. قطعت التفاحه. صافي، دابا تملا في ال box. نو box ديال المدينة. ما عندنا شي اصفر، ما عندنا شي بوكسات اصفر يعني. كملوا لنا هاد البيضات. اي عديوها، اي عديوها وصافي. تقريبا اصفر. إيه، تقريبا. دابا انا التفاحة هنايا. المهم دابا حنايا غنقطعو banane وجدتها وقشرتها. صافي، عدلت هنايا تفاح ودابا تعدل banane. دابا غندير. الموس اللي في يدها ماشي ماضي بزاف، ما تعملوش شي قاقي. هذه فيها. صافي، فهمتك. صافي. صافي، عندك. احنا وجدنا lunch box. ال box الاولي. ال box الأولي الاولي. ديال الفطور. ها هي ديك بيضات مع maïs كيجيو perfect. yummy yummy، كيجيو لذاذين الصراحه، وتاكلهم غير ب fourchette. صافي. طبعا رطوبة الماء. رطومة الماء ضروري. من petite fourchette. واحد الفرشيطه ستيتوا كتجي هيدا مزيونه هادو. تاكل بها. كتعملها تما باش كتاكل بها وصافي. دابا الغدا ورينا. حنا ما نعدوش معكم كلشي، الا بغيتو نعدلو معكم كلشي تقولوها لي في les commentaires بطبيعة الحال. ودابا ها سباغيتي اللي حولناها للاصفر، ياك باينة عندكم صفرا. ها spaghetti sauce blanche والدجاج، كيفاش اللون ديالهم؟ اصفر. اصفر. صافي، بلا وقش، نتوما عارفين باش رجعتم اصفر، ما يكون غير الخرقوم والخرقوم الزعفران ما معناش. صافي، هادشي اللي كاين. العصير ديال الاصفر، واخترت هذا هو اللي تديه. هاد كيكيسات مزيونين ما فيهمش السكر، هادو اللي كيعجبني صراحة نجيب من اميره. صحيين يعني، كيجيو حلوين، يعني ما كيجيوش باسلين، يعني حلوين ولكن ماشي ما فيهمش السكر. صافي، هادشي اللي كاين. كيفاش جاكم lunch box ديالنا؟ قولوا لي رايكم، واش نجحنا في التحدي ولا لا؟ ولا عندكم قدرة تقولوا لا. وها هو box. رايكم يهمنا. بطبيعة الحال. وصافي، هذا ما كان. باقي شي حاجات شنو تمل بهم اميره؟ هادي غناكلها، هادي غنتعشى بيها. ما نعاودش نديك معايا اخر مره. الا بغيتو بالحق، الا عجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات، صافي تسالي اميره. الا بغيتو هذا النوع ديال الفيديوهات اولا بغيتو نعملو نهار كامل بلون واحد، نعملو نهار كامل لون واحد، قولوا لنا les commentaires. بطبيعة الحال اي اقتراحات، اي حاجه، حنا كنقراو التعاليق كامله. وصافي، هادشي اللي كاين. هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. كنتمنى يكون عجبكم، يكونوا هاد الاكلات اللي عملنا عطينا لكم شي فكره، يعني حتى lunch box يعني واحد الوحش. اللي كنعدلوه، الوصفات الجديده. الوصفات اللي كنعملو ضروري تجربوها، اللي ما كتعرفوهاش، اللي كتعرفوها، يعني كل واحد كيعرف راسو شنو كيعمل. اذا صدقت لكم قولوا لنا. قولوها لنا في les commentaires، قولوا لنا واش عجبتكم ولا لا، ماشي شي حاجه. جربتوا ديك الكيكه اللي عندنا داك النهار؟ جربتوها ولا لا؟ يقولها لنا. اللي جربوا يقول لنا. قلت لكم ال lunch box بالنسبة للامهات واحد الوحش كبير اذا كيبقى يخلع. لهذا الا عجبكم هاد الافكار طبقوهم. وصافي، هادشي اللي كاين. ومتنساوش تفعلوا الجرس، تعملوا commentaire، اي commentaire، يعني اذا ديك الكومنتيرات. كثروا كومنتيرات واللايكات. وال like like وال subscribe. وجدادين مرحبا بهم، وخليناكم على خير في الساعه، و bye.